شكلها بشهي، مميزة عن جد، بس سعرها مميز مثل 1300 كرون. كمان. نعم. عن العروس وبنتفرج. شوفوا على هالمنظر عن جد. مرحبا، يعطيكم العافية. اليوم رح نعمل فروج مشوي بطنجرة الضغط اللي هي متعددة الاستعمالات 14 ب1 من شركة نينجا. بنروح على المكونات. في عنا معلقتين 3 لبن، البهارات ملح، بهارات فروج، كاري، زنجبيل، فلفل، بابريكا، فلفل أبيض هل مطحون، معلقة صغيرة على الماشي، كم سن توم، معلقة كبيرة دبس فليفلة، معلقتين خل، نص كاسة زيت زيتون، وعصرة ليمون. بنروح على التحضير. أنا ضفت الليمون وهلأ رح ضيف اللبن، زيت الزيتون، سنون الثوم. هلا أنا ضفت دبس الفليفلة، شوية خل تفاح، شي معلقتين مثل ما لكم شايفين، والبهارات اللي حكينا عنهم. نسيت لكم انه انا حاطه قرفه كمان، هي كتير مهمه. بنخلط المكونات وبننقع الفروج فيها اقل شي ساعتين وبنحطها بالبراد. بعد ما نقعنا الفروج تقريبا شي ساعتين، طلعتها من الطنجرة تبع التبلة، هيك خففت شوي التبلة عنا، وهون أنا مجرحة الصدر كرمال تغب التبلة، ولازم شوي نخفف التبلة لحتى يبين علينا الشواء مزبوط وما تحترق. هلا بنحطها بطنجرة الضغط. بقلب الطنجرة حطيت أنا هون تقريبا 200 ملي مي، عود قرفة، وكم قطعة، كم حبة هيل عفوا. وهلا رح نحط الطنجرة ونعير تقريبا 50 دقيقة. هلا صار الفروج عنا جاهز. نجي على مرحلة الشوي. رح نختار هذا النظام steam air fry على درجة حرارة 185، 50 دقيقة، وبنعطيها start. أنا بنصح كل شخص يكون عنده من هاي الطنجرة، كتير سهلة الاستخدام. للي رح يسأل ليش أنا اخترت هذا النظام، هذا النظام بيشتغل على مرحلتين. أول شي هو بالبخار لحتى تروح المي تماما، بعدين بتبلش الشوي. هيك بتطلع الفروجة طيبة وطرية ومستوية. وبنصح عن جد عن جد كل شخص يجيب من هاي الطنجرة، لأنه عن جد 14 ب1 كتير مفيدة وعملية، وأنا كتير بستخدمها بالبيت بشكل عام. هلا اقتربت لحظات السعادة، خلصت يا عيني. وهلا هيك بنكشف عن العروس وبنتفرج. شوفوا على هالمنظر عن جد، واللون، الريحة كتير حلوة. حطيت جنبها كريم توم، يلا بينو، مخلل، ليمون، فليفلة. جربوها وراح تدعولي إن شاء الله. صحتين وهنا. هون نحن ما عنا فروج جاهز بالمحلات، شوفوا طلعت مثل الجاهزة وأحسن كمان، بكفي شغل بيت. المنظر والطعمة بجننوا. شوفوا اخوان كتير دايب، والبخار نهاها نهي على الأخير، وهي الليمونة في قلبها، يا سلام عن جد عن جد كتير طيبة. إن شاء الله صحتين. كتير مميزة عن جد، بس سعرها مميز مثل 1300 كرون كمان. نعم. كأنه 800 كرون. الغزال غير شكل هون، بس حلو. حده يومين معي. خالص الأجر لحاله والراس. هاي شمعة أيهم. بابا لازم تشتروني مثله. كتير مميز، بس انه هاي ايش بتعمل بالحياة؟ 69,000 كرون تحسن جودة حياة الإنسان. دولار. هاي هي. لا ما شفت كيف. لا ولا شفت. ظلمناهم. هذا بيحسن من جودة النوم. والصحن بس كتير حلو، بجنن للتقليم. Organic شوكولاتة، organic شوكولاتة. أنا هي احترت بين هي وهي، أنا كتير بحب البندق بس احترت بين هي ولا أختها. هاي روز لا organic، أنا من جماعة ال organic. شكلهم كثير مدللين هاي، حاطين حاطين. لا شك شوكولا والله ما بتغلى علينا، شكله بشهي. شوفي على فنجان القهوة بشكل حلو، بس الصراحة وقت شفت سعره انصدمت انه سعره 1000 شيء مرتب، و759 كرون، يعني شيء 170 دولار 180 دولار الفنجان الواحد. ايوه بس انه حلو يعني، هذا اكثر اكيد ابي فرجيني. 700 هذا سعره معقول 630، بس حلو بجد.